القلعة معروفة بالزيتون، وهذا كله شجر ديال الزيتون، اي الفلاحة اللي فيها كثيرة وهي الزيتون. الناس يعتمدوا على الشجر ديال الزيتون، هذا هو الانتاج. هذا الرباعه ديال الغنم هذه تتسرح. السلام عليكم. كي داير اخويا؟ لاباس عليك؟ بخير. بغيت نسولك، هاد الغنمه هادي ديال اش هادي؟ الكسيبه بحال اسم مثلا؟ الانتاج هي اللي كتنتج منها على حساب العيد. هي اللي تتولد على حساب العيد. على حساب العيد. وما تتذبحش عندك الزار ما والو؟ لا، دابا راه ممنوع النعجه وممنوع الخروف على حساب الذبيحة. هكذاك. ممنوع. وهي شي وقع عليها ما تتباع حتى تموت ولا مرض ولا هذا هو اللي عندها. كاين صافي هادشي اللي كاين. وكي دايرة الوقت مع هاد الزمان ديال اللي كانت في الشتاء؟ حنا مسلكين وصافي، الله يرحم ربي راه عجبت القضية الحياة. دابا هاد المنطقة اسمها هادي سراغنا هادي ولاد زرار. ولاد زرار. ايوا. هذا الواد على الدخلة ديال القلعة كاينه، وهذه القلعة panoramique على المدخل ديالها. فعلا الطريق ديال بن جرير. قلعة سراغنا ندخل. مدينة القلعة سراغنا. مرحبا بينا، مرحبا بينا عندكم. مرحبا بكم اودي الرئيس. الله يحفظك ليا، الله يحفظكم، الله يحفظكم. مرحبا بكم. تبارك الله، تبارك الله. هادشي ديال السي امين ديال ال produit ديال المنطقة ديال الزيت. تبارك الله هادشي زوين. انا كون وصلتنا شي واحد ها هي الشيء. لا بنت واش غيطلع عندي في البلاصة؟ لا سير قلب. هاد السيد مول المحل عرض علينا الله يعطيه الخير. ها المحل ديالو قلعة سراغنا اللي معروفة بالزيت الزيتون وما جاورها. شافنا قال لك اجيو جلسوا تاكلوا شي حاجة، الله يخلف عليه. معكم امين كمال من قلعه سراغنا. تشرفنا بالمعرفة ديالكم، زرتونا هنا. حنا القلعة معروفين بالزيت، معروفين بالمنتوجات الطبيعية بحال العسل، بحال الزيت، بحال الزيتون. عندنا حويجات بلديين طبيعيين بحال الزيتون، كاين كنديروه بلدي طبيعي بلا صودا، بلا مواد حافظه، بلا شي حاجة اللي تضر الانسان الصحة ديالو. بحال الزيت البلديه، عندنا زويته بلديه طبيعية مطحونه بالحجره، طريقه بلديه على البارد، حاجة مزيانه. بحال العسل الحر في المناطق ديال قلعه السراغنه، بحال النواحي ديال هنايا سيدي بوعثمان، بحال كاين نواحي الهجيله، زمنان الشرقية وزمنان الغربيه، عندنا منتوجات تما ديال العسل.